شو هو التعذيب؟ لا أنا ما رح أتذكر، أنا آسف. العاطفة كبيرة، قص، خذ pause، اعمل سيجارو، اعمل شنو، فدلك معاه. الصبر، تعلم الصبر. ولا عندك الصبر وقلبك يكبر معناها وتنفخه صحيح. تولي كبير dans le sens ما يسالش، هو يحكي في حاجة ياسر طيارة، c'est moment vraiment معناها طيارة، اما الغالب باش نلوحوا من بعد، c'est grave. شو هذاك الاخر؟ هو réglage هو normalement convenable، فما باش نصور فيه ذاك ثما برشا lumière. بالله ناس سامحني، انت هنا عملت خلط. اما من بعد انك تفطنت وخذيتها هذيا، فهمتني؟ خذيتها هذيا من بعد c'est bon، في المونتاج لقيت روحك مرتاح تنفس، c'est bon.